اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل. اللهم ارحم الأطفال المساكين، اللهم ارحم الأطفال المساكين. نحن واثقون بنصر الله، والذي يدور اليوم في غزة يؤلمنا، قطع قلوبنا وأزعجنا وآلمنا، لكن إلى الله المشتكى، إليه وحده المشتكى، إليه نفزع، إليه نرجو، إليه نطلب. سمعنا قول الله جل وعلا فيما قرأ الإمام: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. اللهم إنا نشكو إليك ضعفهم وقلة حيلتهم وهوانهم على الناس. اللهم أنت ربهم ورب المستضعفين، اللهم أنت ربهم ورب المستضعفين. اللهم إنه آلمنا أشلاء أطفالهم، اللهم إنه آلمنا دماءهم التي تسيل، اللهم إنه لا حول لهم ولا قوة إلا أنت. اللهم لا راحم غيرك ولا ناصر سواك.